بتكونوا حاجة. صلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. حطوا اشتراك في زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. النهاردة احنا جايين نلعب لعبة محاكي اللبس. ماشي، طبعا اللعبة دي جايين نكتشفها مع بعض. فاحنا اول حاجة دلوقتي هنخش نجيب لنا لبس. نجيب ده وده وده وده. ماشي، ما معايا فلوس. طب نجيب ايه؟ مش معنا فلوس اصلا. انا مش فاهمه اي حاجه في اللعبه والله. الشوب بقى، يبقى هنجيب التيشيرت ده. خلاص احنا هنجيب التيشيرت ده بس. ايه ده؟ ايه ده؟ مش بحب الالعاب عشان الاعلان. سوري يا جدعان الاعلان ده بس. سوري خالص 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 مولس خالص مولس. سوري معلش يا جدعان، بس عشان مش عارفه ايه ده بجد والله. ما عارفه ايه ده. معلش يا جدعان والله الاعلان هنيجي تاب ومش كنت عارفه اتحرك خالص. انا خلصت دلوقتي. يخرب بيت اهو اهو اهو. بقى نروح بقى ناخد الحاجه ولا ايه؟ ولا هما نصبوا علينا ما جابلناش حاجه؟ لا اهو. بس هنخش دلوقتي نحطهم ونجيب فلوس بقى وكده. يلا. ايه ده؟ صح. يلا نحطهم بقى جوه كده. مش فاهمه والله اللعبه. انا مش فاهمه يا جدعان. نقوم فاتحينهم وحاطينهم كده. لا كده بس خلاص. بس كده رايحين بقى نرمي دي كده. نعمل ايه والله؟ مش فاهمه حاجه. ايه ده كمان؟ ايه ده؟ بجد عنا هديه ولا ايه؟ ناخدها برضه. حلو ماشي. يلا انا فهمت بقى خلاص. ايه، انا اتعلمت وبقيت فاهمه. نروح بقى نرمي دي هنا. دونا بقى هديه كمان كده على حسابكم. مفيش هديات تانية. نفتح المحل وناخد فلوس وبتاع. ايه ده؟ معلش يا فندم، معلش خالص. مش بقى اروح على الكاشير. اتفضلي عندنا كل اللباس الرجالي البناتي وكل حاجه. اتفضلي يا فندم. اشتريتي ايه يا فندم؟ وريني. تعالي قربي يا فندم، قربي. ماشي، هاتي كاش. مش بحب الناس اللي هما بيدفعوا فلوس عليا دول. ماشي، لا هما عايز 5 سوري. اوكي لا يا حرامية، هاتي الفلوس يا حرامية. لسه جديدة بقى في الشغل ومش عارفة حاجة. يا حرامية انتي رحتي فين؟ تعالي وريني. اخد ايه؟ مش فاهمة حاجة. لابسة كده ليه انتي يا ست يا مايا؟ عندي 2 0 1 0 1 ايه؟ لا نشيل ده. حاطين 4. اتفضلي والبسي كويس بقى. بصي الناس المحترمة، الناس اللي بتدينا كاش المحترمين، الناس اللي بتدونا كاش ناس محترمين بجد. الناس اللي بيدونا فلوس. ايوه هي دي فيزا بقى. فيزا كنت محتاجاها من زمان. ده انتي ست ولا ست جنة. انا حاسبها دلوقتي. سوري بس بعمل حاجة. يلا هنكمل اهو. لا نحط بعديها 2 4. اللي فاضل فرض يا جدعان يروح يصلي ويرجع للفيديو. يلا وكله فيزا حلو والله. ما بحسد. حلو كله فيزا. لا كده والله ما فاهمة.
خلاص احنا هنعملها كده زيرو. مش لازم النقطة يعني، مش مهم، خلاص مش مهم. صفر. انا نعمل ايه يعني؟ انا يا جدعان هعمل ايه؟ اهو ماشي حلو. 2 0. نعمل ايه والله ما فاهم. خلاص هنعمل تاني 0 2 0 اهو. اوكي خد نعمل له 0 3 0. خد يعني انا اعمل ايه والله ما فاهمه يا جدعان، قولولي. كله يقول لي تحت الكومنتات اعمل ايه. اهو 2 0 اهو. يلا جنيه و50 سنت و15 20 جنيه بس. انا مش محتاجين جنيه بس كده. اتفضلي فهم. ايه ده جو ليل. دول اخر زبونين وهقفل المحل. 5 جنيه. لا معلش يا فندم اخرناك شويه. معلش خالص. تعالي يا ست الكل. انت يا صينيه انت ولا كوريه؟ مش فاكره. قولوا لي يا جدعان في بيزا ما بين الكوريين والصينيين؟ قولوا لي في الكومنتات برضه. بس خلاص. 10 تبقى 5. لا حط جنيه وجنيه. اوكي اتفضلي. يلا تعالوا. انا بقول 2 0. لا 0 ايه ده؟ 2 0 2 4 بس. اتفضلي. لا لما اروح اقفل المحل بقى. ايه ده؟ اعلان تاني هخلصه وارجع لكم يا جدعان. الاعلانات دي مش بنهزر. سوري يا جدعان والله الاعلانات كتير يا جدعان. سوري. يلا بقى نكمل. انا عايزه في المحل في هدوم تاني مش مهم. لا ما نكسب فلوس. انتي مش عايزه تكسبي فلوس اصل الكلام ده. اللي عايز تلعب من الالعاب دي كتير يقول لي برضه في الكومنتات تحت. يا لهوي على الاعلانات يا رب. خليكوا بقى معايا. مش انت هقفل الفيديو وارجع لكم تاني. خليكوا بقى معايا. والله حلوه ازاي بقى. لسه ما كملتش. خلاص يلا خلاص. يلا اهو. يلا بقى. طب يا جدعان شكل الموضوع هيطول فبقول تخليكم معايا. سوري معلش. ايه ده انا المحل بتاعي ده ولا ده مش محلي والله. انا نزلت اللعبة دي من امتى؟ بس بقى يا جدعان ايه ده يا جدعان والله ايه ده. اعمل ايه انا دلوقتي؟ انا اعمل ايه اهو؟ بقول نضغط هنا ولا نعمل ايه يا جدعان؟ والله قولولي برضه. ايه ده خالص؟ ايه ده يا ربي؟ ايه ده؟ ولا حتى عارفه اخلي العين اهو. يلا ايه ده؟ طب لحظه واحده بقى يا جدعان، شكل الموضوع هيطول.
ايه ده يا ربي. سوري. يا جدعان اعمل ايه؟ معلش يا جدعان والله، انتوا زي ما شفتوا طبعا بتاع لجلج خرجنا بره اللعبة دلوقتي حالا. معلش يا جدعان كده نكون خلصنا والله فكرة الفيديو. حصل شوية مشاكل وملحقناش نلعب، بس كده تكون خلص فكرة الفيديو. والسلام، اشوفكم الفيديو الجاي، باي. وعايزين اجزاء تانية برضو قولولي.